كنتش عايز اتمرن النهارده، بس دلوقتي اقدر اقول لك ان داي فريز دم. الموضوع ممتع جدا. انا اول ما صحيت النهارده ما كنتش قادر اتمرن خالص وما كنتش عايز اتمرن، ولكن قعدت احارب نفسي ان انا لازم اقوم اتمرن بسبب ان انا كنت مكسل وكده. ولكن هي حاجات في دماغي اللي هو لو انت مش هتضحي بحاجه بسيطه زي ان انت مكسل دلوقتي فتقوم تتمرن، فمفيش حاجه تتغير في حياتك. فكره ان انت تضحي بحاجات بسيطه موجوده في حياتك زي الراحه مثلا، زي انت تبطل سكرولنج على تيك توك انستجرام، الحاجات دي كلها، وتبدا تعمل حاجه فعلا لنفسك. مش شرط انت تعمل حاجه عشان تثبت حاجه معينه، ولكن تعمل حاجه لنفسك. فهي دي الحاجه الوحيده اللي هتخليك ان انت توصل لحاجه انت عايزها، الحاجه الوحيده اللي هتخليك ان انت توصل للمكان اللي انت عايزه. حاجه بسيطه هي اللي هتخليك ان انت تعمل حاجه اكبر بعد كده. حاجه بسيطه او حاجات بسيطه في حياتك هي اللي توصلك. لازم حقيقي كل واحد يضحي بحاجات بسيطه عشان يوصل لحاجات اكبر. هي الحياة كلها كده، بتضحي بالنقطة دي عشان توصل للنقطة دي، وهكذا في كل حاجة في حياتك بقى. مثلا الراحة دلوقتي، او ان انت صاحي مكسل مش عارف ايه، فانت اتمرنت، فدي تضحية. فكرة ان انت بتعمل حاجة تانية، وهكذا، وامثلة كتير بقى على الموضوع ده. بس على العموم النهاردة عندي يوم زحمة جدا. اعتقد الساعة 3 دلوقتي، فانا اتأخرت كتير جدا على ما خلصت ايديت، بعيدا ان انا تقريبا ما خدتش غير ساعة ونص، حاجة زي كده، مطولتش عن كده. ولكن طولت في الوقت ان انا ابدأ وكده بسبب ان انا اتمرنت الصبح وهكذا، مش بسبب التمرين يعني، ولكن بسبب ان انا بعد التمرين قعدت شوية فالوقت جري مني، وبعدين فطرت. فالقصة دي يعني قصة بسيطة كده. ولكن أنا في حيرة من امري دلوقتي بين حاجتين: هل انزل احاول اعمل ابلود للفلوج ده دلوقتي، ولا ابدا تصوير دلوقتي؟ حقيقة انا محتار جدا بين اعمل ايه. وكده كده فاضل له شوية ويعمل ريندر، فاضل تقريبا ربع ساعة. فبعد ما يعمل ريندر هي دي الحيرة بالنسبة لي، بسبب ان انا ارتاح دلوقتي مثلا بتاع 10 دقايق كده، بسبب ان انا قاعد بقالي تقريبا ساعة ونص متواصلين قاعد بعمل اديتنج وكده. فيعني محتاج راحة شوية وبعدين افكر في الحاجة اللي انا هبدأ فيها. بس محتار جدا. والله انا حبيت انزل النهارده بدري بسبب ان النت لو مقفول الحق اعمل ابلود، وفي نفس الوقت بسبب ان انا ورايا شغل كتير محتاج يخلص، فمحتاج اخلص الحاجه اللي ورايا اول باول والحاجات اللي ورايا وكده. وان انا على الترتيب اللي انا عامله اليوم النهارده، فانا الصراحه مش ناوي اروح الفرع التاني بعد ما الفرع الاول ده قفل النت، فانا مش ناوي اروح الفرع التاني. ده بسبب ان انا الصراحه مش فاضل شغل العيال بتاعهم ده لو فاتح التاني هيبقى فاتح، ده لو قافل التاني هيبقى. لكن من ساعه ما الناس اللي في الفرع التاني اتغيرت وانا ما عادش ليا اكسس على النت هناك، ولا عاد ليا صلاحيه ان انا اخلي حد يفتح النت وكده. فانا الصراحه مش عارف ليه الرخامه اللي بيعملوها دي، بس قشطه يعني، الواحد اكبر من كده، الواحد اكبر من شغل العيال اللي بيعملوه ده. ف هدول كده ناوي انا رايح دلوقتي، رايح ارتاح شويه وبعدين ورايا شويه حاجات لازم تخلص. فانا الصراحه مش فاضي لشغل العيال ده. طيب جات لي الشحنه دي النهارده، تعالوا كده نفتح مع بعض. والغريب بالنسبه لي ان انا طالب الشحنه دي امبارح، فغريب ان هي جات لي خلال يوم، يعني شيء غريب جدا الصراحه. بس قشطه يعني، كويس ان هي جت السرعه دي. المفروض ان اللي هنا اي ام دي تقريبا، او مش تقريبا، دي اول اي ام اشتريها في حياتي، فاعتقد ان هي هتبقى تجربه لطيفه. وتتظبط. سماعه مستعمله، صباح الفل. انا هعمل دلوقتي شكوى ونشوف بقى ايه الدنيا دي، بسبب ان السلك ده المفروض بيجي في كيس، ده اولا. ثانيا فين الاير تابس بتاعتها؟ لا، الاير تابس هنا. صباح الفل، السماعه دي مفتوحه. ودي اسوأ تجربة من جوميا، محدش يشتري من جوميا يا جدعان، دي اخر مرة اشتري منها. طيب انا هعمل شكوى دلوقتي ونشوف، لكن اللي بيحصل ده تهريج الصراحة. بقول لكم ايه، تعالوا نشوف اصلا هي شغالة ولا لا. شغالة وكل حاجة، بس انا اللي مضايقني ان هي اتفتحت، يعني ليه يجي لي حاجة مفتوحة؟ فاهمين؟ تمام شغالة وكل حاجة، بس لا انا هرجعها. A few moments later. قدمت طلب ارجاع، والمفروض ان هم قالوا في حد هيجي يستلم المنتج وكده، بيقولوا المفروض الموضوع ده كله هياخد 6 ايام، فاتمنى ان هو فعلا ياخد 6 ايام، ما يبقاش اكتر من كده. ودي اسوأ تجربه ليا من جوميا. فانا الصراحه كده جوميا بره الصوره بالنسبه لي، جوميا يعتبر مش موجود بالنسبه لي تاني خلاص، ما دام المنتج يرجع والكلام ده.
مش هشتري منهم تاني خالص بسبب ان تجربه سلبيه كده، وانا متضايق الصراحه. يعني انا متضايق، والفكره بقى ان مش عارف بقى الفلوس هترجع ولا لا، بس ان شاء الله ترجع زي ما هم قايلين. يعني لو حد ليه تجربه مع جوميا يا ريت يعرفني، بسبب ان انا متضايق جدا دلوقتي الصراحه بسبب الموضوع اللي حصل ده. المفروض ان مندوب الشحن تقريبا ما بيشتغلش الجمعه، فهيجي السبت على ما اعتقد يعني. فمش عارف بقى اديكوا التفاصيل يعني بعد ما الموضوع كله يخلص. بس يعني لو ليك كده تجربه عرفني كده، بسبب إن دي اسوأ تجربه ليا. طيب زي ما انتم شايفين كده بدأت استخدم السماعة وكده، ولكن انا كده كده عملت طلب ارجاع وكل حاجة. لكن بدأت اركب السماعة، اقارنها بين السماعة الجي بي ال اللي معايا، واقارنها بين السماعات اللي عندي وكده، واشوف الصوت بتاعها عموما، واجرب التجربة بتاعتها وكده. والصراحة صوتها كويس جدا، وصوتها مقارب للجي بي ال اللي معايا دي، ولكن في بعض الفروقات بينهم. دي احسن شويه من الجي بي ال، ولكن بالنسبه لي الصراحه الفكره ان هي كانت جايه مفتوحه وكده دي حاجه مضايقاني جدا. لكن ستيل ان هي شغاله وكل حاجه، بعيدا عن ان انا قدمت طلب ارجاع والكلام ده كله. ولكن الفكره لما قعدت اسال على الفيسبوك وقعدت اسال ناس واشوف تجارب الناس وكده، اكتشفت ان معظم الناس اللي بترجع الحاجه يا اما الفلوس بتاخر عليها جدا، يا اما بيرجعوا الحاجه والفلوس مش بترجع لهم. كلمت اصحابي في المجال التقني وكده، لما رجعوا المنتجات بتاعتهم يا اما الفلوس كانت بتاخر عليهم جدا فوق الشهر، يا اما الفلوس اصلا ما كانتش بترجع لهم. يعني حاجه في حاجات اصلا هم رجعوها المفروض الفلوس ترجع لهم، الفلوس ما رجعت لهمش، وفي الاخر الفلوس ضاعت في النص، وجوميا ما نعرفش نعمل لك ايه وده ما نعرفش نعمل لك ايه. ففي تجارب كتير جدا سيئه من جوميا والكلام ده. تجربه سيئه جدا معايا، تجربه سيئه جدا مع اصحابي. يعني الصراحه ما انصحش اي حد ان هو يشتري من جوميا تاني. فكره ان الحاجه تجيلي مفتوحه وكده، لا دي حاجه سيئه جدا. كفايه كلام عن جوميا، كده كده هعمل فيديو تجربتي مع جوميا على القناه الاساسيه بتاعتي. ولكن حبيت بس اديكم بما ان فتحنا الباكج مع بعض واتفاجئنا في الصدمه وكده، فحبيت بس اديكم الابديت ده. ولكن كتجربه هي لا شغاله كويس، فما فيش كلام عليها الصراحه. لكن فكره انها تيجي مفتوحه لا، دي حاجه تضايقني انا شخصيا. بس على العموم للاسف يعني انا ضيعت وقت كتير جدا عمال اجربها واقارنها بالسماعه اللي معايا. كانش ينفع ان انا اعمل كده، ولكن كنت حابب بس اكتشف واجرب والكلام ده كله. فضيعت وقت كتير في النقطه دي، فما عملتش حاجات كتير النهارده. وبعد ما خلصت التجربه قعدت اشتغل شويه، مش كتير ولكن شويه بسيطه كده، وقعدت اعمل شويه حاجات بسيطه. للاسف دي غلطه مني، غلطه ان انا اتسحلت مع السماعه ومركزتش في الحاجات اللي معايا. فان شاء الله بكره اركز في الحاجات اللي ورايا اكتر، بكره يبقى يوم افضل. اول حاجه بس ما تنساش تعرفني يومك النهارده كان عامل ايه، في نفس الوقت ما تنساش تعرفني اتمرنت ولا لا، يعني بسالك كنت تمرين في بدايه اليوم وكده. وبس يعني ده كان اليوم البسيط اللذيذ بتاعنا. بالمناسبه دي في ولو مش هحرق اي حاجه، يعني في حاجه كانت اكيده كده كنت هقول لكم عليها، ولكن مش عايز احرقها، خليها تيجي في وقتها وكده. بس دي كانت كل حاجه النهارده، اشوفكم بكره، سلام.